بسم الله الرحمن الرحيم. يا هل مزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أورد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار طويلا واذكر فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعام ماذا عضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم اختى من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة وتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا هل مزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أورد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار طويلا واذكر
فاتخذوه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعام ماذا عضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة وتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا هل مزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو رد عليه ورتل القرآن ترتيلا وإنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار بالا طويلا واذكر فاتخذوه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعام ماذا عضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا
أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة واتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا له إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا وإنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قبلا إن لك في النهار طويلا واذكر فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعام ماذا عضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أن
أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل ولا النهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة واتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا وإنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار بالا طويلا واذكر فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعام ماذا عضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل ولا النهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة واتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم
أنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا له إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا هل مزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أورد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قبلا إن لك في النهار طويلا واذكر فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعام ماذا عضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة واتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا له إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا هل مزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أورد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل
هي أشد وطئا وأقوم قبلا. إن لك في النهار بال طويلا واذكر، فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعا ما ذعضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال. وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة وتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وإنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قبلا. إن لك في النهار بال طويلا واذكر، فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعا ما ذعضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال.
وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة واتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا وإنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قبلا إن لك في النهار طويلا واذكر فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعام ما ذعضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء
اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة واتوا الزكوى وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل القليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا وإنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار بالا طويلا واذكر فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولى النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنهالا وجحيمات وطعام ماذا عضة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعلى فرعون الرسول فأخذنه أخذ أويلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما تجعل الولدان شيئا السماء منفطري كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم اختار من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن تغفوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما يتر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله
فاقروا وما تتر منه وأقيموا الصلوة وأتوا الزكو وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.